السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد إيدر في فيديو جديد، فيديو رقم 10 في وحدة لا جيستيون فينانسيير. اليوم إن شاء الله كيف ما كتشوفوا في العنوان ديال اليوم غادي يكون يعني شابتر جديدة ودرس جديدة بعنوان لو بلان دو فينانسمون. الوغ قبل ما نبداو نعرفوا يعني لوبجيكتيف دو سو شابتر et d'écrire طبيعة الحال l'évolution ديال les flux financiers stables dans le cadre ديال le plan de financement. Il s'agit de mettre en évidence les anticipations ديال les problèmes de trésorerie pour mettre l'entreprise de rechercher طبيعة الحال les ressources اللي هما nécessaires et complémentaires en cas ديال les équilibres. Alors il est utile يعني le plan de financement est بحال إلا قلنا راه بحال كنهضروا بحال داكشي ديال contrôle de gestion. est utile prévisionnel qui détecte طبيعة الحال ديك les processus ou l'évolution ديال les flux financiers dans au niveau de la trésorerie ديال l'entreprise. و l'objectif ديالو principal هو rechercher طبيعة الحال ديك les ressources nécessaires باش حنا نقدروا اننا نعالجوا هاد ديزيكليبر اللي كاين. دونك لو بلان دو فينانسمون اي ان دوكيمون طبيعة الحال غيكون بريفيزيونيل ايطابلي فواحد لا ديغي اللي كيحدد ليا لي ريسورس بطبيعة الحال اللي خاصني محتاجهم باش ندير ليكيليبر دوك لي زومبلوا لي ستابل اللي عندي انايا. الوغ نبداو على بركة الله. لو بلان دو فينانسمون اي ان دوكيمون كيف ما قلنا بريفيزيونيل établi pour une durée de 3 ans حتى 5 ans. يعني راه تقريبا بحال الا كنحسب ديك بحال كما كنا كنديروا فاش كنبغي نحسب في لو شوا دانفيستيسمون ولا في لو مود دو فينانسمون كنحسبوا مثلا واحد لو بروجي واش غونطابل ولا لا على مدى مثلا 5 ans. حتى هذا نفس الشيء. comprend les éléments suivants اللي هما لي ressources durables de l'entreprise بحال لا كاف les emprunts اللي كتاخد cession ديال لي immobilisations اللي كدير et aussi les emplois durables. يعني كنهضروا على tout ce qui concerne le cycle stable. بالنسبة les emplois durables عندنا l'acquisition d'immobilisation, remboursement ديال les emprunts, distribution ديال les dividendes etc. احنا غنشوفوا بطبيعة الحال لو موديل ديال لو بلان دو فينانسمون غادي نفهموه اكثر نعرفوا شنو هما لي زيليمون اللي كيكونوا فيه. Le plan de financement est construit selon une logique de continuité d'exploitation. باينه يعني انه حنا علاش درنا هذا لو بلان دو فينانسمون يعني باش الا بغيت ندخل انا بطبيعه الحال في واحد البروجي خص يكون عندي واحد لو بلان دو فينانسمون نعرف لي زومبلوا اللي باغي ندير ونعرف لي ريسورس اللي غنحتاج باش نكوفري هاد لا توتاليتي ولا لانتيغراليتي ديال هاد لي ريسورس بطبيعه الحال. دونك وبهذا الامر نضمنوا بطبيعه الحال لا كونتينيتي ديكسبلواتاسيون ولا يعني استمراريه ديال الشركه اوف كورس. Donc, elle ne tient, of course, elle ne tient pas compte de la valeur résiduelle. يعني هو ماشي بحال لو شوا دانفيستيسمون. يعني بالنسبة للبروجي اللي بغيت ندير ليه لو بلان دو فينانسمون ما كيشوفش الفالور ريزيديال وما كيتسوقش لا ريكيبيراسيون ديال لي بوزون دو فوندرولمون يعني ما كيتحسبوش. دوز لو رول ديالو عنده 3 ديال لي رول. انسترومون دو بيلوتاج بور لي ديريجون بمعنى انه هذا لو بلان دو فينانسمون permet de mesurer l'incidence ديال لي شوا استراتيجيك et financement sur la trésorerie de l'entreprise. يعني هذاك لو شوا اللي غادي ندير انايا ودوك لي ريسورس دو اللي كنقلب عليهم انايا كون فينانسمون شنو هو التاثير ديالهم على لا تريزوري ديال l'entreprise. Utile de négociation auprès des partenaires financiers, c'est-à-dire que le plan de financement permet de justifier le recours au financement externe. يعني هو كيبين ليا علاش انا باغي ندير الركور فينانسيير وهو اللي كيقول ها علاش حيت انا عندي دي زومبلوا باغي نغطي بهم نغطي هاد لي شارج اللي عندي ولا هاد لي زومبلوا اللي عندي. داكشي علاش اضطريت انني خاصني ندير لو بلان فينانسمون ديالي باش نتعرف على لي ريسورس اللي غنحتاج. دونك il s'intéresse les banquiers les associés يعني لي بارتنير اللي كيكونوا في l'entreprise. Donc قلنا outil de prévention des difficultés de l'entreprise qui a détecté بطبيعة الحال les difficultés faire face les difficultés les peut être rencontre l'entreprise au niveau du travail بطبيعة الحال. démarche ديال l'élaboration ديال le plan de financement يعني شنو هو بحال اللي قلنا داك ماشي لوريجين وانما داك ديمارش كيفاش غاديه. كيقول لك مثلا
لا كونستركسيون ديال هاد لو بلان دو فينانسمون فيه جوج ديال لي زيتاب. كاين جوج ديال لي بلان دو فينانسمون، واحد لو بلان دو فينانسمون في الاول، بلان دو فينانسمون في الثاني. البلان دو فينانسمون الاول يعني كما كنقولوا سون ريكور ا فينانسمون اكسترن، يعني انا ما مشيتش نقلب على لو فينانسمون اكسترن، استعملت غير فينانسمون انترن بطبيعه الحال. غنشوفوا بطبيعه الحال في هاد لو بلان دو فينانسمون دائما ما كيكونش ليكيليبر، حيتاش ما يمكنش قليل من غير الا كانت شي فورت انتربريز اللي عندها واحد لاكاف اللي هو كبير نيت يعني غون انتربريز، ما بحال لي غون انتربريز كياخذوا لي زونبران كبار. الدوله وكتاخذ من الصندوق الدولي اللي يخلي l'entreprise. Sans prendre en compte les financements externes, elle permet d'évaluer les besoins à financer, de prévoir les financements externes nécessaires. Ce premier plan de financement est en général déséquilibré. بالنسبة للثاني هو فاش en prendre compte les financements اللي غادي يداروا باش نغطي هذوك لي زومبلوا، سواء بغيت augmenter le capital، سواء recours ديال l'emprunt، سواء subvention من الدولة يعني الدعم إلى آخره. لو بلان دو فينانسمون الموديل ديالو هو هذا، يعني بريزونطاسيون ديالو هو هذا، كيكونوا فيه لي زيليمون ديال لي زومبلوا، لي زيليمون ديال لي ريسورس. لي زومبلوا هما هادو، كاين لي انفستيسمون يعني لي زاكيزيسيون ديال لي زيموبيليزاسيون اللي درتي في هذاك العيمان. الفارياسيون دي بوزوان دو فوندرمون راه غنوريكم كيفاش كيتحسب من بعد ان شاء الله، وغادي نعطيكم حتى الشرح ديالو. ريدكسيون دي كابيتال بروبر، يعني مثلا رجعت مثلا اسهم لشي واحد ولا بعت الاسهم ديالي، المهم بحال هكا. لي ديفيدون فيرسي باينه، رومبورسمون دومبر، يعني هادو كاملو كونسيديري كوم امبلوا. كندير لا توتاليتي ديالو. من بعد لي ريسورس اللي عندي، لا كاف، سيسيون ديال لاكتيف موبيليزي، رومبورسمون ديال لي بري، الا شي واحد رجع لي لي بري ديالي، انا سلفت شي واحد رجع لي فلوسي، سيفونسيون دانفستيسمون اللي كتعطيني الدوله، درت لاغمونطاسيون ديال الكابيتال، خديت امبران راه هذاك ريسورس، كنجمع لي ريسورس توتال، ريسورس ناقص امبلوا كيعطيني لو سولد يعني ديال لا تريزوري، وكندير كيوميل يعني بحال الا كندير بحال دايره تقريبا بحال ديك لابارتي ديال لي زونكيسمون لي ديكيسمون اللي عقلت عليها، اللي قرا كونترول جيستيون ولا اللي ديجا مطلع عليها بطبيعه الحال. لي زومبلوا بداو لي زومبلوا شنو فيها؟ قلنا فيهم لي ديفيدون باينين، ويعني لا ديستريبيسيون ديال لي ديفيدون قال لك هو واحد لا بوليتيك اللي هي lié à la politique de dividendes décidée par l'entreprise. Il s'agit des dividendes distribués, c'est-à-dire provenant de l'affectation des résultats. Je suis en chapitre 2 في comptabilité de société. انه obligé على l'entreprise كتشد résultat كدير l'affectation في deux côtés. كاينه يعني résultat distribuable وكاينه résultat non distribuable. ومن les éléments اللي كيكونوا في الريزولتا distribuable بطبيعه الحال هما les dividendes. ثاني حاجه هما لي زاكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون. بالنسبه لي زاكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون سون كونسيديري يعني كوم دي انفستيسمون. انا ملي كنخسر فلوسي باش نشري واحد ايموبيليزاسيون سورا بطبيعه الحال كونسيرفي او سان دو لونتربريز دون مانيير دورابل، بطبيعه الحال هذا انفستيسمون. الوغ ولكن راك امبلوا كتسمى امبلوا في البروميير طون بطبيعه الحال. الفارياسيون دو بوزون فوندرمون لو كالكول ديالو راه غادي نشوفوه بالضبط في لو شوا دانفستيسمون، كيتكالكولا لا باز ديال الكالكول ديالو بطبيعه الحال هو لي شيفر دافير. سو كالكول جينيرالمون ا بارتير لا ميثود نورماتيف. La variation de besoin de fonds de roulement évalue en fonction du niveau de chiffre d'affaires prévu pour les années retenues. يعني كيقول لك هذاك البروجي اللي غندخل فيه باغي ندير لو بلان دو فينانسمون، ها واحد الطابلو ديال يعني كما كنسميوهم prévisionnel pour les chiffres d'affaires réalisés par ce projet. وكيقول لك يعني البوزوان فون رولمون مثلا باغ اني هو 30 جور سور شيفر دافير ولا 35 ولا على حساب. كتاخذ لو شيفر دافير كتضربو في هذوك لي جور اللي عطاك كتقسمو على 360 كيعطيك البوزوان فون رولمون ديال هذاك العام. نفس الشيء كدير العام الثاني الثالث الرابع هكا. ومن بعد انت شنو كيهمك الفارياسيون بين عام وعام، هذاك هو اللي كيهمك الفارياسيون، هذاك الفارياسيون هو اللي كتحتاج. دونك كما قلنا هي dans un premier temps هادشي اللي كنديرو il faut calculer le besoin de fonds de roulement pour chaque année et ensuite calculer la variation حيتاش la variation entre deux années هو اللي كيهمني انا. cette variation doit être inscrite dans le plan de financement. الفارياسيون هي اللي كتدار في هذا لو بلان دو فينانسمون اللي شفنا قبيله هو هذا، وغنحطوهم هنا العام الاول الفارياسيون ديالو الثاني وهكا غادي. من بعد
من بعد ملي كنديرو بطبيعه الحال كنحسبوا الفارياسيون، يقدر يخرج لي فارياسيون بوزيتيف، يقدر يخرج لي نيجاتيف. بالنسبه للبوزيتيف يعني عندي بوزوان فوندغولمون، عندي فاش كنقول البوزيتيف راه امبلوا، فاش كنقول نيجاتيف راه ما عنديش بوزوان فوندغولمون، ما كاينش بوزوان فوندغولمون. اذا هذا بالنسبه لي غوسورس. علاش؟ ديجا راه شفتوه معايا في لابارتي 10 ديال لاناليز فينانسيير، انه الا خرج لكم بوزوان فوندغولمون نيجاتيف سيتادير كو لي غوسورس اللي هما بطبيعه الحال ديكسبلوطاسيون اللي كابابل دو كوفرير لونسومبل ديال لي زومبلوا ديكسبلوطاسيون بطبيعه الحال. داكشي علاش كنقولوا راه ما كيكونوش عندنا. دابا نشوفوا بالنسبه لا ريدكسيون دي كابيتال، ديجا قلناها il s'agit des retraits de l'exploitation individuelle ou de remboursement du capital aux associés de la société. Le remboursement d'emprunt باينه، يعني انا فاش غنرجع لومبران هذا بالنسبه ليا راه سي ان امبلوا بطبيعه الحال ماشي غوسورس دو كابيتال. اتونسيون ردوا البال انه لي زانتيغي فينانسيير ما كيدخلوش، حنا كيهمنا داك لو مونطون دامورتيسمون. اما لي زانتيغي فينانسيير علاش؟ حيتاش كيكونوا محسوبين ديجا داخلين في لاكاف مع لي شارج فينانسيير، ولا كاف انا غادي نحسبها بطبيعه الحال هنايا، غادي ندخلها في لي غوسورس بطبيعه الحال. دونك ما يمكنش ندخل انا لي زانتيغي جوج مرات. il faut tenir compte du remboursement des anciens. وحتى الا كان لو ريمبورسمون ديال واحد لومبران ديجا، ولكن درت لي ريمبورسمون في هاد لي زاني اللي خدام فيها انا لو بلان دو فينانسمون، خاصهم حتى هما يدخلوا بطبيعه الحال. سي بون. بالنسبه لي غوسورس شنو عندنا؟ لاكاف كلشي شفتوها معايا في لاناليز فينانسيير، هي لا كاباسيتي دو تو فينانسمون، هي كيفاش كتحسب بدو ميثود سوستراكتيف ولا بميثود اديسيف. ميثود اديسيف كتحسب ابارتيغ من لو ريزولتا نيت، وميثود سوستراكتيف كتحسب ابارتيغ من لو بي او. وشفنا انه لي زيليمون اللي كنخدموا بهم يعني خصكم تكونوا ضابطين المراحل كلهم، يعني اللي ما ضبطهاش ما يمكنش يخدم على البلان فينانسمون على لاكاف، حيت هو يعطيك لي زيليمون بالحسب ديال لاكاف. قليل فاش غيعطيك لاكاف واجده. لوغمونطاسيون ديال لي ديت فينانسيير بطبيعه الحال فوقاش كيكون لوغمونطاسيون ديال لي ديت فينانسيير فوق ما انايا خديت ديت ولا امبران ولا يعني خديت انا شي حاجه اللي ديت فينانسيير راه غادي تدخل بطبيعه الحال هنايا، غير انه نفس الشيء يعني لي فري ديميسيون دوف تيتر ديدوي من لو مونطون امبرانتي، يعني دوك لي فري اللي غادي نخلص فوق هذاك لومبران ولا ديت ما كيتحسبوش. سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل ولا انكوربوريل ولا فينانسيير كيف ما كانوا، elles doivent être prises en compte pour leur montant probable de réalisation. Il faut tenir compte de l'incidence fiscale des éventuels plus ou moins valés. En conséquent, le prix de cession est minoré de l'impôt en cas de plus-value, majoré de l'économie d'impôt en cas de moins-value. يعني ردوا البال يعني كنشوف انا داك لو مونطون باش بعت الماتيريال، ولا كان ديجا عاطيني لو كو داكيزيسيون ديالو النهار الاول، يعني كندير ديك المقارنه ديال بلو فالي ولا موان فالي، يعني هذاك هو اللي هو بالنسبه لي انايا راه رباح. وكنقول على انه راه الا كان بلو فالي راه غادي نقص من هذيك لامبو حيت غنخلص انا لامبو، يعني ما هذاك ما تلاش غوسورس كامل. باغ كونطخ الا كان موان فالي راه ماشي غوسورس بطبيعه الحال وخصني نزيد ديك لامبو حيت ما غاديش نخلصها. réduction des immobilisations financières et s'agit le remboursement des prêts. يعني فيما عطيت انايا يعني كنت ديجا عاطي لي بري فينانسيير بطبيعه الحال كيدخلوا في لي زيموبيليزاسيون فينانسيير، واحد النهار مثلا ولا في واحد لاني رجعوا ليا هذيك المثابه. دابا الا عطيتهم راه بالنسبه لي راه امبلوا حيت شي فلوس خرجوا ليا، ولكن الا رجعوا ليا هذوك لي بري يعني القروض اللي انا مسلف راه غوسورس بالنسبه لي حيت فلوس يرجعوا ليا. الوغ هادشي اللي كاين تقريبا في لو بلان دو فينانسمون. كاينين هادو مازال ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال، يعني هنايا ردوا البال لوغمونطاسيون دو كابيتال غنهضروا غير على لي زيليمون اللي هما انيميري، وكيقول لك بانه راه لابارتي اللي متعلقه بلي فري ديال لوغمونطاسيون ما كتدخلش في الريسورس، هذاك راه امبلوا حيت انا نخلص انا اوغمونتيت الكابيتال كنخلص دي فري سور لوغمونطاسيون دو كابيتال، هادوك كيدخلوا في لي زومبلوا بطبيعه الحال. Alors, seule l'augmentation du capital en numéraire génératrice des ressources financières, il faut retenir le capital libéré ainsi que la prime d'émission, libéré et versé. Les frais liés à l'augmentation du capital sont inscrits dans les emplois. Les ressources. Alors, les subventions ou les حاجة reçue provenant من collectivité locale ولا من l'état.
نورمالمون كيدخلوا في اوتر كابيتال بروبر ولا كنقولوا يعني كابيتال بروبر اسيميلي بطبيعه الحال. وكتسمعوا بزاف على سيفونسيون d'investissement accordé par l'entreprise عفوا reçu par l'entreprise accordé par l'État par exemple pour يعني باش يدعمها الا بغات تدخل في واحد البروجي. هنايا حتى هاد لي سيفونسيون راهم كيدخلوا يعني اون فون بارتي من هاد لي ريسورس غير خصكم تردوا ليه بال peut-être imposé immédiatement ou faire l'objet d'une imposition étalée. Le résultat est donc la CAF sans impact en conséquence. Le compte courant d'associé il s'agit هو داك يعني فاش بعض المرات انايا مثلا بدل لاسوسي ديالي بدل ما يمشي يتسلف من لا بنك يجي يتسلف عندي انايا. ملي كنسلف لاسوسي ديالي وبلي زانتيغي افيك تال كنقول ليه راه كيتسمى يعني الي انسكري في لو كونت كورون داسوسي ديالي. داك لا سوم اللي كيرجع لي بطبيعه الحال راه سي ان ريسورس. الوغ هادشي اللي كاين في لو بلان دو فينانسمون اون ماتيير دو تيوري باش نفهمو اكثر ونعرفو يعني الكونسيبت ديال هاد لو بلان دو فينانسمون وكيفاش نقدر انايا انتربريتي على هاد لي سولد اللي غيتعطوني ديال لا تريزوري ونقول هاد لونتربريز كيدير هاد لو بلان دو فينانسمون ديالها. غنشوفو ان شاء الله في الفيديو الجاي رقم 11 ان شاء الله كاب براتيك على لو بلان دو فينانسمون. اذا هادشي اللي كاين تقريبا في التيوري. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. كان معكم الاستاذ مراد إدري على قناه طالب قلبي. ما تنساوش بارطاج الفيديو لي زامي ديالكم، كومونتير زويون بطبيعه الحال الا عجبكم الفيديو. فعلوا الجرس باش يوصلكم دائما جديد. مشاهده ممتعه. الى اللقاء.